في يوم عظيم مستطير شره يأذن الله بخراب هذا الملكوت الكبير، فتصبح السماء العظيمة كالوردة في ضعفها ولونها. فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فالسماء في ذلك اليوم تكون كالمهل، يأذن الله جل وعلا بذوبانها حتى تكون مائعة. يوم تكون السماء كالمهل فتضطرب السماء اضطرابا عظيما وتمور السماء مورا. يوم تمور السماء مورا، أي تتحرك في استدارة ويموج بعضها في بعض حتى تختلف أجزاؤها. ثم تقلع السماء بقوة عظيمة وتكشط من مكانها كما يكشف الجلد عن الذبيحة. قال الله جل وعلا: وإذا السماء كشطت. ثم تطوى هذه السماء، يطويها الله جل وعلا بيمينه، تطوى السماء كما تطوى الصحف والأوراق. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ثم تنشق انشقاقا عظيما وتنفطر. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. ثم تفتح بعد تشققها حتى تصبح السماء أبوابا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. ويجعلها الله تبارك وتعالى في يمينه يوم القيامة، ثم يهزهن ويقول: أنا الملك، أنا الملك، أين ملوك الأرض؟ وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أما النجوم فينفرط عقدها ويذهب ضوءها وتنتثر على أهل الأرض. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. لم يجتمعان منذ خلقهما الله، ويجتمعان يوم القيامة. متى يكون ذلك؟ قال الله جل وعلا: فإذا برق البصر، وقت الفزع من شدة الهول، وخسف القمر ذهب ضوءه ونوره وجمع الشمس والقمر. هناك يجمع الله جل وعلا بين الشمس والقمر ويكورهما سبحانه وتعالى في نار جهنم ليكونا وقودا للنار وحسرة على من عبدهما في الدنيا من دون الله سبحانه وتعالى. يوم القيامة لو علمت بهوله لفررت من أهل ومن أوطان. يوم تشققت السماء بهوله وتشيب منه مفارق الولدان. يوم عبوس قمطرير شره للخلق منتشر عظيم الشان. هذا حال السماء يوم الجزاء، ولا نجاة إلا بالتقوى. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. وفيك انطوى العالم الأكبر